السلام عليكم مرحبا بكم في فيديو ديال كيزاكو الماده ديال لا كونطابيليتي جينيرال بالنسبه لي زيتيديون ديال دوزيام اني باكالوريا سيونس ايكونومي او بيان جيستيون كونطابل. اليوم نطرقوا لا بارتي نيميرو 2 اناليز كونطابل ونخدموا ليكزارسيس على لو سوجي. ليكزارسيس ديالنا كالتالي: l'entreprise SAP met à votre disposition les informations en annexe en vue d'effectuer les travaux suivants. Travail à faire: établir le tableau des soldes de gestion. يعني نديروا لو سوجي. Donc, غادي خصنا نديرو tableau de formation de résultats au tableau ديال لا كاف لا capacité d'autofinancement. tableau de formation de résultats كيكون عندنا على هاد الشكل. اول حاجه غادي خصنا نعرفوها هما عطاونا واحد لا بالونس، يعني فيها من لا كلاس 1 جوسكا لا كلاس 7. حنا خدامين في tableau de formation de résultats. شنو كنحتاجو؟ لا كلاس 7 ولا كلاس 6. يعني من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 5 ما عندنا ما نديرو بها. هاد لي فورماسيون كاملين اللي عاطينا لنا ما عندنا ما نديرو بهم. يعني هاد لا بارتي كامله ما عندنا ما نديرو بها كامله من لو 1 حتى لهنا. دونك اللي كيهمنا من 611 حتى 7580. الو حنا قلنا كنبداو ب 7 وكنقصوا منه 6. دونك فونت دو مارشانديز، فين هي الفونت دو مارشانديز؟ هما عاطينها ليا 7111 القيمه ديالها 1,250,000 درهم. نحطوها دابا. غادي خصنا نحسبوا اشا غوفوندي دو مارشانديز. شنو كتقول لنا القاعده؟ لاشا غوفوندي دو مارشانديز هي لاشا دو مارشانديز ناقص لا فارياسيون ستوك ناقص لي 3 زير. دونك لاشا دو مارشانديز هي 870,000 درهم. غادي خصني نقص منها هاد لا فارياسيون ستوك. لا فارياسيون ستوك كي دايره عندي هنا سولد ديبيتور، دونك غادي تكون بناقص 15,000 درهم. دابا ناقص الغابي الغوميز الغيسور ناقص 5,000 درهم، تساوي ليا واحد المونطون ديال 88,000 درهم. انا حسبت دابا لاشا غوفوندي دو مارشانديز. الوغ شنو غادي خصني ندير؟ نحسب لا مارج بروت سور فونت اون نيتا. لا مارج بروت ما هي الا لا فونت ناقص لاشا، غتعطينا المونطون ديال 370,000 درهم. احنا حطيناه. دابا نشوف واش عندي فونت دو بيان اي سيرفيس، واش عندي فارياسيون ستوك، واش عندي لي زيموبيليزاسيون. هذه هي لا كلاس 7. يعني كتبدا هنايا هادو هما لي 3 زاليمون اللي فيها البرودوي دو سيسيون وفيها الاوتر برودوي. يعني هادو كاملين ما كاينينش عندي. واش عندي اشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور؟ فين انا نلقاها في لا كلاس 6. ما عنديش. عندي غا اوتر شارج اكسترن اللي هما هادو. شحال القيمه ديال الاوتر شارج اكسترن؟ القيمه ديالهم 90,000 درهم. دونك نحطوها. ها هي حطيناها قدامها، حطينا 90,000 درهم. دابا غادي خصني نردها في لا كونسوماسيون، يعني نحط المونطون جلوبال ديال هاد لاشام بلس لوتر شارج نجمعهم بجوجهم. الا درت 90,000 زائد 0 تعطينا 90,000 درهم. غادي خصني نحسب لا فالور اجوتي. شنو هي لا فالور اجوتي؟ ما هي الا لا مارج بروت زائد البرودوي دو ليكزارسيس اللي هو 0 ناقص هاد الكونسوماسيون. يعني 370,000 نقصوا منها 90 شحال تعطينا؟ 280,000. دابا نشوفوا واش عندنا سيبفونسيون. ما عندناش في لا كلاس. امبو اي تاكس و شارج بيرسونيل. نشوفوا هنا هما لي زامبو اي تاكس. شارج بيرسونيل ها هما عندنا 15,000 و 50,000. دونك نحطوهم. غادي خصنا نحسبوا ليكسيدون ولا لانسيفيزونس. 280 اللي نقصنا منها 15,000 نقصنا منها 50,000 غتعطينا القيمه ديال 215,000. دونك عندنا اكسيدون. علاش؟ حيت مونطون بوزيتيف. اوتر برودوي ديكسبلواتاسيون ما عاطينهمش لينا. اوتر شارج ديكسبلواتاسيون نشوفوا هنايا اوتر شارج ديكسبلواتاسيون ها هي 12,000. دونك نحطوها. ريبريز ديكسبلواتاسيون ترانسفير تشارج ما عاطينهمش لينا. دوتاسيون ديكزارسيس نشوفوا عندنا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون وعندنا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون ديال لي زيموبيليزاسيون وعندنا دوتاسيون ديكسبلواتاسيون ديال لاكتيف سيركولون. دونك عندنا 5,000 وعندنا 80,000 وعندنا 15,000. اشنو غادي خصنا نديرو ليهم؟ نجمعوهم. عطيونا القيمه ديال 100,000. اللي درنا 5 زائد 15 تعطينا 20 زدنا عليها 80 تعطينا 100. دابا غادي خصنا نحسبوا الريزولتا ديكسبلواتاسيون. منين غادي نحسبوا؟ من هاد ليكسيدون. دونك غنشد ليكسيدون اللي عندي اللي هو 215,000 نقص منها لوتر شارج ديكسبلواتاسيون اللي هي 12,000 ونقص منها الدوتاسيون ديكزيرسيس اللي هي 100,000 تساوي لينا القيمه ديال 103,000. دابا ريزولتا فينونسي. شنو هو الريزولتا فينونسي؟ كنديروا لي برودوي فينونسي نقصوا منهم لي شارج فينونسي. يعني الريزولتا ديالنا فينونسي ما هو الا كيساوي ليا البرودوي فينونسي ديالي ناقص شارج فينونسي. مزيان. اول حاجه نشوفوا البرودوي فينونسي. ما عندنا حتى برودوي فينونسي هنا، دونك زيرو نقصوا منه. شارج فينونسي عاطينا واحد الشارج دانتيغي القيمه ديالها 5,000 نحطوها. وعاطينا ايضا واحد دوتاسيون بروفيزيون ديبريسياسيون دي تيتر دو فالور دو بلاسمون. هادو دي في بي يعني عباره على شارج فينونسي. الا جمعنا 5,000 مع 8,000 غادي تعطينا 13,000 وناقص دونك ناقص 13,000. مزيان نحطوها في الريزولتا فينونسي. دونك عطاتنا ناقص 13,000. كيفاش؟ زيرو لا نقص منه 13 يعطيني ناقص 13,000. دابا الريزولتا كورون. شنو هو الريزولتا كورون؟ هو الريزولتا ديكسبلواتاسيون زائد الريزولتا فينونسي. انا الريزولتا ديكسبلواتاسيون 103,000 وهنا ناقص 13,000. دونك كتعطيني 90,000. الا درت 103 ناقص 13 تعطيني زيد 90. دابا الريزولتا نون كورون. شنو هو الريزولتا نون كورون؟ ما هو الا لي برودوي نون كورون
يعني بلاص هاد البرودوي فينونسي نديرو برودوي نون كورون ناقص شارج نون كورون. الوغ شنو هما لي برودوي نون كورون اللي عندنا هنا؟ عطينا دوطاسيون نون كورون بروفيزيون بور ريسك اي شارج 12000، الفاينه دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي 65000، وعطينا في البرودوي عطينا اوتر برودوي نون كورون اللي القيمه ديالهم 30000، وبرودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل 80000. دونك شنو غادي نديرو؟ الريزولتا نون كورون ديالنا ما هو الا 80 زائد 30، يعني 80000 زائد 30000، نقصوا منها 65000 زائد 12000. 65000 زائد 12000 شحال غادي تساوي ليا؟ القيمه ديال 33000. دونك الا درنا 80 زائد 30 نقصنا منها 65 زائد 12 اش عطينا 33000. حطيناها في الريزولتا نون كورون. دابا غادي خصنا نحطوا لامبو سيغ لو ريزولتا. هاد لامبو سيغ لي ريزولتا هو عاطينو ليا لامبو سيغ لو بينيفيس، القيمه ديالو 23000. دونك هنا لامبو سيغ لي ريزولتا نحطوه بقيمه 23، خاصنا نقصوه. دونك شنو غادي نديرو؟ الريزولتا كورون هو 90000، نزيدو عليه 33000 ونقصوا منه هاد لامبو اللي هو 23000 اش عطينا 100000. دونك هذا هو الريزولتا ديالنا ديال ليكزرسيس ديالنا. الوغ كيف ما كتشوفوا منين بدينا من لا كلاس 7 من 7 1 1 ومن 6 1 1 وبقينا نازلين، يعني كنعمروا لي زيليمون اللي عندنا اليمون باغ اليمون اليمون باغ اليمون تعمرنا كلشي، وفي الاخر وصلنا للريزولتا نيت دو ليكزرسيس. دابا سالينا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا، شحال خرج لينا فيه؟ واحد المونطو ديال 100000، يعني هذا هو الكان ديالنا ديال هاد العام. هاد 100000 هي اللي غنخدموا بها في لاكاف. ندوزو دابا لاكاف، دونك كتكون على هاد الشكل، وعطيناهم ديجا ديستريبيسيون دو بينيفيس 40000. دابا خصنا نحطوا الريزولتا ديال ليكزرسيس. الريزولتا ديال ليكزرسيس دي صح جبناه في طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا خرج لينا 100000، ها حنا حطيناه. اي خصنا نحسبوا الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. شنو هما لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي عاطينا؟ ديال لي فري بريليمينار، ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، وديال لاكتيف سيركولون. دونك عاطينا 5000 80000 و15000. واش غادي خصنا ناخذوهم بثلاثه؟ غادي ناخذوا ديال لي فري بريليمينار وديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل. علاش؟ لاكاف كناخذ فيها اي حاجه اللي كثر منها، يعني لي فري ولي زيموبيليزاسيون. دونك 80 زائد 5 عطينا 85. دابا بالنسبه للدوطاسيون فينونسي عطينا دوطاسيون بروفيزيون دي تيتر دو فالور دو بلاسمون، هادو عباره على دي زاكتيف سيركولون، دونك ما ناخذهاش. دوطاسيون نون كورون ما عطيناش ليا، الريبريز ديكسبلوطاسيون ما كايناش، الريبريز فينونسي ما كايناش، والريبريز نون كورون ما كايناش، يعني ما عطينا حتى واحد. هنايا لا كلاس 7 راه فيها 3 تاع لي كون، دونك ما عطينا حتى ريبريز. عطينا البرودوي دو سيسيون دي موبيليزاسيون، شحال القيمه ديالو؟ 80000. نحطوها. لا فينا واش عطيناها لينا؟ ها هي عطينا فينا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي 65، نحطوها. دابا اون فوا حطيت لي زيليمون اللي عاطيني كاملين غادي نحسب لا كاباسيتي دو فينونسمون. اشنو غندير؟ الريزولتا نزيد عليه 85000، نقص منه هاد 80000 ونزيد عليه 65000، غتعطينا 170000. دونك ها حنا حسبناها. دابا نقص من هاد ديستريبيسيون دو بينيفيس اللي هي 40000 غتعطينا لوطو فينونسمون اللي هو 130000، وهكذا نكونوا خرجنا لاك. الوغ شنو الحوايج اللي كيخصني نرد ليهم البال؟ الا عطاوني شي دوطاسيون ولا روبريز خاصني نشوف ديال اكثر من عام ولا اقل من عام. مثلا هنا ها هي الدوطاسيون عاطينا ديال اكثر من عام وعاطينا اقل من عام، دونك خدنا غير اللي اكثر من عام. وهنا عطاونا في الفينونسي عطاونا ديال اقل من عام، دونك ما خدناهاش. يعني الا ما عطاوناش ديال اكثر من عام كنخلي البلاصه خاويه. وهكذا نكونوا سالينا ليكزارسيس ديال لو اس جي.